السلام عليكم زبائننا الكرام، شخباركم؟ مساكم الله بالخير والعافية. حبيت اليوم انوه لكم عن مادة والاكثر رواجا بالسوق حاليا. لكل شعر مادة، لكل شعر مادة. نجي اكو شعر افريقي خشن كسرة قوية، اكو شعر مهلوك تعبان من الاصباغ والمسرحات، تكون الشعرايه مرنه، ما يصير نعطيها مادة مسرحه اكثر من اللازم، يعني تسريحها قوي فتتعب اكثر. يعني اذا نجي للشعر الافريقي، الشعر الافريقي اقدم لكم المنتج الاكثر رواقا في السوق ومعروف، ودائما يعني الزبائن وبكثرة عليه طلبات ويسالون عن الاصلي والعادي وما يعرفون هذا المنتج شنو الاصلي وشنو العادي الاكثرية. حبيت اقدم لكم اليوم منتج تسريح الشعر number 1 prime او باروكم. شلون تعرفونه الاصلي مالته؟ اول ما نجي هاي فسفوره عندنا، هذه الفسفوره هاي وحده، تجين للبطل، بطل prime، هذا شكله، هذا شكل ال prime. نجي ورا البطل، نفر البطل هيجي، نجي لهذه الفقرة باعي، عندنا هذه المنتج البرازيلي الأصلي، عندكم هذه إذا واضحة عندكم بالصورة حتشوفونها. عندنا هذه كلمات قبالكم بالإنجليزي تلمسيها حفر، يعني طبع حراري، حفر تتلمسيها حرف حرف، باسم عادل الركابي. ال prime، ال prime الشعر الافريقي كسره قوية، الشعر الخشن حيل مثل ما نقول، ننطيه هذا التسريح. هذا راح ينطيش تسريح 80 الى 90%، يعني شغله متفق عليها عند جميع صالونات الحلاقة اللي يشتغلون. ماكو تسريح 100%، مستحيل. 80% 90% ينطيش تسريح، كسره قوية، خشونة بالشعر ما يبقيها، بنسبة بروتين علاجي تقريبا 30%. عندك وضحت لكم الاصلي من العادي، لان العادي ما شاء الله تارس السوق عندنا هسه، تستخدمه الزبونه بر اسبوع ترجع لها صالونه تاخذه تستخدمه بر اسبوع تجيها الزبونه تقول لها الشعر رجع كما كان ولا كانه ما مسرح شعري. فمن هذا حبينا نوضح الاصل من العادي. نرجع ونقول هذا للشعر الافريقي والكسرة القوية، ننطيه هذا التسريح، المادة قوية، هذا يعني نسميه تسريح قوي، يرهم للاطفال، يرهم للحوامل، ما بيه تاثير، عطره طيب. الزبونه اللي تشتغل بيتها يعني صالون الحلاقة ما ياثر عليها ان شاء الله. وعندنا نرجع للمادة number 1 الثانية، وبكثرة جاي تسحبها مني زبوناتي وما شاء الله شغلها كلش حلو. فلامينغو، فلامينغو ما انطي للشعر الافريقي والكسرة القوية، يعني شعر الخشونه حيل ما ننطيه له، هذا ننطيه للشعر اللي كثرة اصباغ، مصبوغ وتعبان، صايرة الشعرايه مرنه، شعرايه تعبانة، يعني ما تتحمل التسريح القوي. اذا نعطيها التسريح القوي راح تموع بيدك او تتلف او ما تعطيك النتيجة المرضية. ايش تعطينها؟ تعطينها الفلامينغو. الفلامينغو تقريبا تسريحه 70% الى 80%، العلاج مالته 40%، يعني معالج ومسرح بنفس الوقت. اطفال، حامل يقدرون يستخدمون العفو، ومنتج يعني غني عن التعريف فلامينغو، وبكثرة جاي طلبه زبوناتي من عندي وما شاء الله يعني ينطي النتيجة المرضية. البطلين موجودات على حجم لتر، سعر البطل 150,000، فلامينغو وال prime الاصلي سعر البطل 150,000. عندنا تزئه يجي 100 ملم، يعني يكفي للشعر تحت كتف تقريبا ب5 اصابع، يعني اللي جاي مثل ما نقول يكفي لهم هذا، يكفي هذا. موجود من المادة ال prime وموجود من المادة الفلامينغو. سعر 100 17,000، يعني عارض خاص تقريبا حاليا بالسعر، كنا نبيع القطعة 20، حاليا 17,000. وتحياتي للجميع، معاكم ابو فاطمة صاحب cosmetic عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا لأزياء العرائس، داخل فرع الغوالي للصايات والجبر. تحياتي للجميع وانتظروني بفيديو توضيحي آخر.